السلام عليكم عمي، شلونك؟ ما تذب لنا هاي الزبالة موتتنا. اي حبيبي، ايدك على جيبك. شنو ايدي على جيبي؟ والله العظيم ربع ما انطي. شو ليك شي؟ انت مو الدولة تعطيك راتب، شو تسوي بالفلوس؟ يلا تعال خذها، يلا يلا خذها بسرعة، يلا. السلام عليكم استاذ، شلونك؟ هاي شنو؟ لابس شتوي بالصيف؟ وعليكم السلام حبيبي. مو احنا الحكومة مجرشين. ها استاذ، بس عندي هاي المعاملة اريدك تكملها، تفضل. اي عيوني، ايدك على جيبك.